بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيك واحلى اخوات واحلى متابعين في الدنيا. شكرا على كل اخواتي المحترمين اللي دايما مشرفيني ومنوريني، ما نحرمش منكم ولو من وجودكم معايا. وجودكم دايما على راسي، منورين الدنيا، احلى اخوات في الدنيا. ما نحرمش منكم ولا من كلامكم الطيب. حتى لو كنا عيلة صغيرة ان شاء الله بكرة هنكبر ونبقى زي الفل. ان شاء الله ان شاء الله باذن الله، بدام نيتنا الصافيه وقلبنا الصافي الحمد لله فضل ونعمه. فان شاء الله ربنا هيكرمنا ويكرمكم، قولوا امين يا رب العالمين. بس تعالوا ندعي لبعض الاول لعل وعسى ربنا يتقبل منا الدعاء. نقول ربنا يرحم امواتنا واموات المسلمين، ويشفي كل مريض، ويرزق كل مشتاق بالذريه الصالحه، وفك كرب كل مكروب، واصلح حالنا وحالكم، قولوا امين يا رب العالمين. هنا زي ما انتم شايفين، معرفش انا كنت هدخل ايديا في عينيكوا صح. انا بس بوريكم اللوبيا دي لوبيا بيضاء، يعني فاهمه؟ في لوبيا والله العظيم يا جماعه، في لوبيا انا مره جبتها، انتوا عارفين البلاستيك شبه البلاستيك كده، وحشه بجد. دي لوبيا بلدي. البلدي ما فيش احسن ان تجيب اللوبيا البلدي كده وتاكلها التانية تلاقوها ناعمه كده ومليانه، يقول لك ما بتسوس. ما تسوس يا جماعه، احنا هناكلها بسوسه ما كده، نجيب النظيف. تحسوا ان هي منفوخه كده وبتلمع شبه الكاوتش كده، والله العظيم تحسوا ان هي صيني. عارفين حاجات الصيني؟ شبه الحاجات الصيني. فلما تشتري شراء بشراء والحاجة غالية اشتري البلدي، يعني الفاصوليا البلدي، اللوبيا البلدي، الحاجة دي. عايزة تجيبي من ام عين سمرة، عايزة تجيبي من ام عين بيضة، هم نوعين، في بعين بيضة وفي بعين سمرة، عادي يعني اللي انت عايزاه. تمام. هنا زي ما انتم شايفين انا جبت نص كيلو، بما ان هشتري فاشتريت نص كيلو عشان انا بعمل ربع، فهقسمه على مرتين، يعني هقسمه على طبختين. تمام. قلت بس انقيها الاول واحطها على البوتاجاز، وبعدين ايه، عندي شويه مواعين في الحوض كده اخش اغسلهم واروقهم كده وننضف الدنيا. وكنت مطلعه بطه برضو، انا قلت بقى في اليوم ده ايه، ان شاء الله باذن الله من غير مقاطعه كده، عايزه اعمل لهم ايه سفره. كان عندنا حاجات باقيه من رمضان، حاجه حلوه يعني، قلنا بقى نطلعها كده ونفتكر ذكريات رمضان. الروتين ده كان يوم الخميس على فكره، يعني والله انا بجد عندي فيديوهات كتير نفسي انزلها، بس المشكله عندي ان انا بجد رجلي الماني قوي، فالحمد لله ما عنديش بقى استعداد. عارفين ساعات لما يكون انتوا مضغوطين كده، مش جايلكوا نفس تسجلوا وتعملوا، مع اني بصور، بس ساعات بقى ان انا اعمل مونتاج واسجل فيديو واقعد بقى اسجل على الفيديو ده، بجد الموضوع مش سهل يعني، وبياخد منك وقت كتير. فادعوا لنا كده ان ربنا يصلح حالنا وحالكم، وادعوا لنا بصالح الاعمال كده، ربنا يكرمنا ويعيننا ويقوينا يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. هنا زي ما انتم شايفين بقى، انا كنت حطيت ميه، الميه دي يا دوبك سخنت كده، قمت حاطه فيها شويه كمون. كمون لازما علشان البقوليات دي بيبقى فيها غازات وكده، فلازم تحطي كمون. تمام. حطيت حبه ملح، نص معلقه ملح ومعلقه كمون صغيره، واسيبهم بقى ياخدوا ود بشكل ودي كده مع نفسهم. انا هسلقها مش سلق كامل، 3/4 سوا. هنا بقى كان عندي، ده كان تاني يوم البيتزا بقى. المهم انا كنت مطلعه البطه هي، وكنت بقى ما فيش عندي حاجه، هما الطبقين دول والصينيتين وخلاص. يومها ما قدرتش اقف على رجليا، وانا قلت لكم ان رجليا كانت وجعاني، ما قدرتش اقف اغسلهم بصراحه. قلت مش مشكله، تاني يوم هغسلهم وانا واقفه كده. فالبطايه دي كنت اساسا حاطه عليها ميه، هي فكه يعني. حطيت بقى عليها دقيق، حطيت عليها جنزبيل وملح وخل، وهسيبها بقى ايه تتنقع كده مع نفسها كده اهو، ملح كمان. هسيبها بقى ادعكها كده واسيبها تتنقع مع نفسها كده لحد ما اخلص المواعين دي، ونرجع لها تاني. تمام تمام. معلش بقى سامحوني في تمام، لان والله تمام بتيجي غصب عني. هي تمام بتيجي غصب عني. اهو زي ما انتم شايفين كده، خلاص هركنها بقى جنب كده عما اخلص. وهنا بقى ده الصابون السائل كده، بغسل بايديا لما بكون عامله اي حاجه، شويه صابون كمان على كلور كده، غسلت الحوض. بعدين هغسل بقى، امسك الطبقين دول او هما طبقين من الصواني اللي كنت عامله فيها البيتزا، يعني مفيش حاجه صعبه يعني، بس ان شاء الله هغسلهم وهنضفهم وهخلي الدنيا فوق. انا كنت غاسله البوتاجاز كان نظيف، والترابيزه والمطبخ يعني ما كانش في حاجه، هما دول بس اللي انا كنت راكناهم في الحوض كده وخلاص. قلت ربنا يعيننا، لاحق اقف على رجلي كده شويه، هقوم اغسلهم مفيش مشكله. انا بس بغسل الصينيه دي، هركنها بقى كده واركن عليها المواعين، ونستغفر بقى، استغفري على قد ما تقدري بقى، ربنا يتقبل منا ومنكم يا رب العالمين. والله العظيم يا جماعه مش انا لوحدي، انتوا تحسوا ان في حاجه غريبه في الجو، اصل كان الجو اساسا يعني ايه، يعني احنا النهارده انا بكلمكم دلوقتي بسجل لكم والجو فيه هوا وتراب، يعني اكننا رجعنا مثلا في امشير وطوبه تاني او في الشتاء، يعني انا مش عارف امشير وطوبه، فاكيد احنا في الشتاء. سبحان الله، حتى التغيير في الجو، في المناخ، انت تحس ان انت يعني الايام فيها حاجه غريبه غريبه، والله العظيم الله المستعان، اللهم نجينا واعف عنا يا رب.
في حاجة غريبة، في خمول غريب، في كسل غريب. تحس ان الناس كلها مخنوقة والناس كلها متضايقة. أنا مش بديلكوا طاقة سلبية والله، بس اللي ما عندوش الكلام ده يكتب لي. الناس فيها حالة غريبة، تحسوا ان احنا اللهم عافنا يا رب كده. الفيروسات مثلا كورونا اتنست شوية الدنيا، في فيروس جاي اسمه اكتئاب، حتى عاملين له الاغنية الجديدة دي بجد عجبانة قوي كده. اه والله العظيم عزيزي الاكتئاب، يعني انتوا فاهميني ان في حالة تهم على البلاد غريبة الشكل والملامح والمناظر. اه والله العظيم، يعني انتوا ما تعرفوش. مش عارفة انا يعني عن نفسي مش عارفة في ايه. انا كنت فاكره ان انا لوحدي يعني، والحالة دي عندي لوحدي، فاكتشفت ان الدنيا كل الناس عندها نفس الظروف ونفس الحالة. فالحمد لله ما طلعتش انا مريضة نفسية، الحمد لله طلع الناس كلها. الله المستعان، يعني الحمد لله الحمد لله، ان شاء الله هتعدي. ايه اللي هيعديها بقى؟ إيه؟ ان احنا نفتكر ربنا دايما ونقول الحمد لله الحمد لله. والله العظيم مشكلة مش مثلا ان انت مثلا، مش موضوع ان انت لاقيه تاكلي او تشربي او لا لا لا، والله الكلام ده لا. بس هو في حالة غريبة كده انت ما تعرفش هي ايه. ما تلاقيش عندك قبول كده على على ان انت تعملي حاجة، او عندك بهجة ان انت تقومي كده تجري وتتنشطي. على فكرة اللي بيطلع لكم ده كله يعني مع احترام لكم، لا ما تقنعونيش ان الناس دي كلها عايشة في روقان وعايشة 24 ساعة في الحاجات دي، لا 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 لا. فانا بقول لكم الحقيقة يا جماعة والله العظيم، يعني الواحد بيشتغل الشغلانة ويقعد جنبها 3 ساعات كده، ما تحسش ان انت عندك طاقة ان انت تقومي تجري كده وتنضفي وتعملي زي الاول كده، لا مش عارفة في ايه. بس ان شاء الله هتعدي، وفترة هتعدي وزي ما بيقولوا كده الا بذكر الله تطمئن القلوب ان شاء الله باذن الله. اهم حاجة نستغفر بقى كده ونذكر ربنا طول ما احنا واقفين، الحمد لله. اللهم ديمها علينا نعم واحفظها من الزوال يا رب العالمين. والبطاية الحلوة دي ان شاء الله هتدينا طاقة ايجابية هتفك عننا يلا. الحمد لله والله، ده دايما وابدا الحمد لله. اللهم ديمها علينا نعمة واحفظها من الزوال يا رب العالمين. بس تدوم على كده الحمد لله. الصحة الصحة ثم الصحة ثم الصحة ثم الصحة. عارفين انت لو جاتلك شوكة في ايدك بس كده وعطلتك يوم، بتبقي خلاص جبتي اخرك بقى ويا عيني، وتحسي ان انت ايه الحاجة الوحيدة. يا محدش موجوع قدك ومحدش تعبان قدك ومحدش في قد اللي فيك. فالحمد لله نحمد ربنا على كل شيء، الحمد لله فضل ونعمة والله. هنا زي ما انتم شايفين بقى، مسكت البطه برضو غسلتها ونضفتها كده وحطيتها في المصفى. انا قلت لكم اهم حاجه تحطوا الزفر يصفوا ميته عشان شوربتكم تبقى رايقه ونظيفه كده، حتى تعملوها في طبيخ تعملوها في شوربه تبقى ما فيش زفره في الشوربه كده ولا اي حاجه. اللوبيا هنا غلوت غلوتين وكفايه كده، هشيلها بقى بس مش هصفيها، سيبها كمان 10 دقايق في الميه كده اهي. هغطي عليها تقوم ساقطه بقى كلها في الميه كده وكلها مستويه سوا واحد. وبعدين بحطها في مصفى واغسل الحله بتاعت اللحمه اللي انا هغسل اللي انا هطبخ فيها البطه. هنا زي ما انتم شايفين اهي، كنت غسلتها برضو. انا بحب اشطف الحله الاول قبل ما احطها على النار او اطبخ فيها، مع اني ببقى غسلاها، بس برضو يعني زي زياده تاكيد زي ما بيقولوا كده، بدل ربنا نعم علينا وعندنا حوض وحنفيه وميه والدنيا زي الفل. هنا بقول لكم شوفوا هي تهدى بقى، وكل اللوبيا اللي على الوش دي تسقط كده وتبقى كلها سوا واحد. هنا حطيت حته زبده كده عشان ايه نخلي البطايه لها شوربه حلوه كده. حطيت فصين مستكه. انا كنت الاول ما اعرفش ايه المستكه، يعني مثلا المستكه دي نوعين، فيها مصفره كده وفيها بيضه كبيره كده. البيضه دي لا، الكبيره دي لا حطها على البخور، انما الصغننه بقى الصفرة مريحه حلوه دي بقى هي دي المستكه الغاليه الاصليه. يعني كل حاجه فيها اصل ومش اصل. المهم انا ما عملتش مرتة للبطه، فانا حطيت من جواها كده فلفل اسمر ومن بره فلفل اسمر، وهنديلها صدمه بقى. هناخدها يمينا وشمالا وشمالا ويمينا، هندلع البطه في قلب الحله يعني، هنرقصها كده مرة يميني ومرة شمال. المهم حطيت عليها كده تتشوح كده. وكنت بقى هعمل ايه، كان عندي شوية طماطم طيبين، والله انا جبت عدية طماطم عايزة اقوم افرزها. احنا وقوينا يا رب. المهم هنا زي ما انتم شايفين بقلب بس البطه كده اهي ماشي. هفضل بقى اقلبها شمال ويمين كده لحد ما ازود. انا كنت حطيت البصلايه مع الطماطم، انا كان فكري ان الكاميرا شغاله والله وما شغلتهاش. هنا بقى بعد ما شوحت البطه شويه كده قمت مزودها ميه وما حطيتلهاش اي توابل لما تطلع الريم بتاعها.
وبعدين ايه هقوم حاطه لها توابلها يعني. هنا حطيت زيت، وانا ما خرطتش بصل عشان اقلي، انا حطيت البصلايه مع الطماطم في الخلاط تمام، عشان تبقى خفيفه كده والتسبيكه خفيفه وزي الفل. هنا زي ما انتم شايفين زي ما قلت لكم انا ما قليتش بصلايه، انا قطعت البصلايه في قلب الطماطم وضربتها في الخلاط، وحطيت حبه زيت وحطيت عليهم ملح، وحطيت معلقه سكر صغيره، حطيت حبه بابريكا وحبه فلفل اسمر، وكده تبقى تقليه هنا تقلية ايه بقى، تقلية انا عملت ايه لوبيا. فكروني كده يعني، كل واحد يرفع ايده وتقول السؤال، يعني انا اقول هطبخ ايه انتوا ترفعوا ايديكم وتقولوا السؤال. المهم ان أنا زي ما انتم شايفين خلصت تعتبر الصلصه بقى، وانا ماشيه على شكل بتوع البلديه ماسكه حته فوطه وورايا بقى اول باول كده، تخلي حاجتك نظيفه عشان ايه ما تتراكمش عليكي، وما تيجي تنضفي تلاقيها زي الفل. كنت انا بقى ايه عما الطماطم غليت شويه، كنت انا صفيت اللوبيا وغسلتها ونضفتها، وخدت الكميه اللي انا ايه هطبخها في اليوم ده اهو، والباقي هسيبه يصفي وبعدين احطه في كيس واحطه في الفريزر. والله مره عسل اهو زي ما انتم شايفين كده. انا ما سبكتش طماطم قوي عشان اللوبيا تغلي في قلب الطماطم شويه كده وتتسبك وتشرب من الطماطم يبقى طعمها حلو. في الوقت ده كانت البطه خلاص استوت اهي، رحت انا بقى نقلت اللوبيا على العين الصغيره شويه تاخد وتدي بشكل ودي مع نفسها. وهنا هشيل كل الريمه اللي على البطه من فوق كده، وكنت مجهزه لها بقى بصلايه وطماطمتين وورق لوري وحبهان وكباب صيني وانتوا فاهمين بقى اللي هي الحاجات بتاعت الشوربه المنكهات الحلوه دي. هنا خلاص نضفنا البطه اهي وخليناها زي الفل وزي العسل كده، وحاجه فله شمعه منوره، والله والله يا ولاد منوره. هنا زي ما انتم شايفين بقى حطيت، وكنت عندي بقى ليمونه كده كنت عصراها حطيتها كمان بتشيل الزفره، ما فيش هتعمل حاجه مش هتغير طعم الشوربه ما تخافوش. المهم يعني حطينا بهاراتها وخليناها بقى تاخد وتدي بشكل ودي كده مع نفسها. وادي اللوبيا كنت زودتها كمان ايه كوبايتين ميه وسبتها. هنا بقى بعد ما البطه استوت والشوربه شوربة لحمة يا ولاد والله مرة عسل عسل يا بنتي يا نورة تسلم ايدي. المهم شلناها على العين اللي ورا، قلت بقى ايه اعمل كمان ايه حبة لسان عصفور، هما اللي كانوا باقيين عندنا من والله من رمضان. فقلت الجو حرر يعني عشان ما يسيبهمش حاجه، عمالة نبقى نجيب جديد. وقلت بقى اعمل شويه لسان عصفور، حتى البوتاجاز يعني ايه الفرن مرضاش يولها لان كانت النار ضعيفه شويه ماشي. وكنت طبخت رز ابيض انا عشان طبخت رز معاكم كتير قبل كده فما جبتوش يعني. هنا بقى هنحمر، حطيت حته سمنه بلدي، قلت بقى نعمل شويه لسان عصفور يعني جامدين وحلوين كده. هم دول اللي كان عندي، فرغت العلبه حتى غسلت العلبه، الحاجه اللي بتفضى بغسلها على طول عشان تبقى الدنيا عندي نظيفه وزي الفل. عارفين انتوا مين اللي قاعده جنبي على الرخامه دي، ربنا يسترها معايا. المهم ده الرز اهو بسم الله ما شاء الله، ودي اللوبيا كانت استوت والشوربه. قال يعني لازم انا اكد لكم ان دي اللوبيا، يعني هو يعني مثلا انا عملت حاجه تانية. المهم ما تدقوش. هنا بقى كنت زي ما قلت لكم ان انا حاطه لسان العصفور، قلت بقى احمره، والبطه هحمرها بقى في الصينيه اللي كانت فيها دي على البوتاجاز يعني عشان الفرن ما كانش مساعدني ان انا اشغله، وقلت لا لازم انا اخلص كل نقطه غاز في الانبوب خسار. هنا بقى رهف بتقفل البرطمان، كنت حطيت شويه فلفل اسمر كده على لسان العصفور اهو بسم الله ما شاء الله. انا مش هحط شوربه، هحط ميه كده عشان ايه يستوي الاول وبعدين ابقى ازوده شوربه، اسيبه يستوي في الميه الاول وبعدين ابقى ازوده شوربه. تمام تمام كله تمام، المهم ان هو يبقى تمام. هنا بقى زي ما قلت لكم ان انا حطيت حته سمنه ومع حبه زيت، وقعدت بقى احمر البطه كده، هنقلها على العين الصغيره تكمل تحمير ولسان عصفور بيستوي. كان عندي بقى طبق قطايف، والله أنا لسه عندي كمان طبقين كنا جبناهم في الاخر رمضان كده وما كنت سويته. كنت يعني مثلا بنتي كانت بتجيبهم لي وهي جايه من السنبله، وانا ام مقفلاهم وحطاهم في الفريزر. المهم قلت بقى نقل لهم حاجه حلوه كده، يلا بدل ما عندناش فاكهه قلت اقل لهم حاجه حلوه. جبت الحله دي وحطيت فيها شويه زيت، واصلا انا عندي شربات في التلاجة كمان، يعني خير ربنا موجود الحمد لله والله من رمضان لسه عندنا. وبرضك ماسكه الفوطه شغاله برضك. يلا واضح احنا واقفين كده تبقى رخامتي دايما مش مزيته ولا حاجه، وبوتاجازي دايما نظيف. طول ما انت واقفه ايدك في حاجتك كده الاول والاخر انت واقفه يعني. هنا بقى قلت بس الزيت يتقدح شويه اهو، شفتوا الشربات بسم الله ما شاء الله تسلم ايديا. اكتبوا لي بقى تسلم ايديا. هنا زي ما انتم شايفين كده اهو بوريكم الشربات لا مسكر ولا اي حاجه خالص زي الفل في التلاجة. وعندي والله كنافه برضو ان شاء الله نعملها مره. هنا لسان العصفور كنت مهديه عليه خالص وسايباه. هنا بقى همسك القطايف بقى لا كده ما تسيبهاش تفك وهي لسه متجمده كده، حطي عايزه اقول لكم ان هي كانت تحفه والله اكنها لسه طازه. انت لو سبتها سنه في التلاجة مش هيسيبها حاجه مادام انت حشياها ومقفلها حلو فخلاص. في نفس الوقت كنت بحمر في البطه على عين الصغيره، قلت برضو تاخد وتدي كده عشان ما تطرطش وتبهدل الدنيا.
انا اساسا من الناس اللي ما بحبش احمر على البوتاجاز من فوق، انا بحب احمر في الفرن اهو. شفتوا بقى لونها بقى جميل ازاي؟ هطلعها بقى ونحط الدور التاني وهكذا يعني. لسان العصفور بيغلي، كان لسه مستواش اهو، انا مهديه عليه النار خالص وسيبته بقى يستوي براحته كده عما نيجي نغرف. شوف كده، انت حطيت اللايك ولا ما حطيتهوش؟ لو ما حطيتهوش فضلا وليس امرا منك، تكريما منك ليا او حبا في الله، حط لنا اللايك الحلو بتاعك وكومنت منك كده علشان الفيديوهات تروح لاي حد تاني يمكن عل وعسى يحبنا ويستفيد. هنا زي ما انتم شايفين بقى طلعت الدور الاولاني اهو، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. هحط كمان بقى شويه كده اهو، حطيتهم بس هم هيفكوا النار ساعه ما تلمسوا ما يفكوا لوحدهم. يلا بقى نروح نسقي الكنافه البتاع، كنافه ايه، القطايف اللي احنا طلعناها اهي. وبقول لكم البطه لسه عماله بحمر فيها واحده واحده لان انا مش معليه النار عشان ما تطرطش بقى وتزيت الدنيا كده وتبهدل الدنيا. هنا زي ما انتم شايفين اهو، حطيت القطايف بسم الله ما شاء الله في الشربات على طول، وهقعد بقى اشيلها واحده واحده كده من الشربات اهو. هنا كنت رحت اقلب اللي على النار ورجعت تاني، سبت الكاميرا مفتوحه ورحت اقلب اللي على النار. هنا زي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله، ادي القطايف شكلها ولونها بسم الله ما شاء الله اكنك لسه شارياها من عند الراجل دلوقتي اهو. هنا هركنها بقى عم احنا نغرف الاكل. غرفنا الاكل بتاعنا، ادي الشوربه بلسان عصفور، ادي القطايف حاجه الحلوه اللي عملناها، وادي اللوبيا، وادي الشوربه بلسان العصفور والرز والبطه، والحمد لله صح ما عملت السلطه بس مش مشكله يعني. وده كان يومنا والحمد لله، اللهم دمها علينا نعمه وحفظها من الزوال يا رب العالمين. ما تنسوش اختكم في كلمه طيبه تترد لكم بالمثل.